السلام عليكم. دابا غنوريكم واحد الطريقه كيفاش تصايبوا وردات في هذا الشكل هذا ولا هذا الشكل. انا كنشدو الورقه على حساب واش بغيناها كبيره ولا صغيره. المهم انا غادي نبدا بوحده ديال 6 سنتيم على 6 سنتيم. يكونوا مربعين 6 سنتيم 6 سنتيم ولا 7 سنتيم 7 سنتيم 8 ما حد كتكبر ما حد الورده كتجي كبيره. كنقطعهم كنشدوها هكا، كنطويوها من الراس للراس، كنطويوها الطويه الاولى، من بعد كنطويوها ثاني الطويه الثانيه، الطويه الثالثه، ثلاثه الطويات هكا. كنشدوها من هذا الراس هذا هكا، كنجيو ديك البلاصه اللي مفتوحه كلها هكا اللي مفتوحه، كنديرو واحد الرسم، كنجيبو مدور باش يجيونا هاد الدورات هادو ديال الورد، يعني كدور على حسب الشكل اللي بغيتي نتايا. دابا ديرها كتقطع من قبل ما نحلوها كنقطعوا هذاك الرويج واحد شويه منه باش تكون عندنا ديك كتكون عندنا هذه التقيبه هذه باش ما غيبقى نكوليو بيناتهم تكون ساهله. كنفتحو هكا كيعطينا هاد الشكل هذا، كيعطينا هاد الشكل. كنديرو ثاني ثلاثه اخرين بحال هكا. من بعد ما كنحصلوا على هاد الشكل هذا ديال الربعه تيبقى لينا اختيار. دابا تبعوا معايا مزيان. دابا الا بغينا الورده تكون لينا مفتوحه ما تكونش خارجه بزاف عامره، تكون بحال ما هادي شويه محلوله، كنقطعو واحد الجهه، كنبداو غير بواحد الجهه وكنحبسو. وإلا بغينا تخرج لينا بحال هاد الشكل هذا خارجه، كنبداو كنقطعو واحد الطرف من هادو هاد الورقات، نحيدو واحد، نبداو كنحيدو واحد، من بعد كنحيدو جوج، من بعد كنحيدو ثلاثه، من بعد كنحيدو ربعه ديال الطرف هاد الورقين. المهم نوريكم الطريقه الاولى باش غنديرو هادي اللي هي مفتوحه، كنحيدو غير هكا، كنفتحو هكا وكنحطوها وحده. الثانيه كنحيدو ليها واحد، هكا. الثالثه كنحيدو ليها جوج، الرابعه كنحيدو ليها ثلاثه، باش نديرو دابا هادي هانتوما فهمتو. الا كنا بغينا نديرو هادي اللي هي مازال متفتحاتش بزاف، يعني بحال الله كيتفتحات شويه، ما كنبداوش بهادي غير مفتوحه هكا، كنبداو الاولى بهادي، يعني غنديرو هادي ما كاينش، غنبداو بالاولى هادي نحيدو منها جوج وحده، كنبداو بالاخرى كنحيدو منها جوج.
كنبداو في الثالثه كنحيدو منها 3، الرابعه كنحيدو منها 4. دابا البيستولي ديال الكولا هو سخن، على بركه الله. كنبداو هادي نصفوك هاد الورقات ديال الورده ديالنا، غادي نديرو وحده فوق وحده. كنديرو الكره غير شويه، هذا غير كارطه غير شويه باش ما تشختش داكشي هكا. ملي كيبقاو لنا هادي ديال جوج ديال واحد كنطويو غير باش نصايبو داك الداخل ديال الورده، كنطويو بحال هكا. كنجيو هذاك ديال الشوا، كلشي على الشوا. ها كنبقاو نلويو باش يعطيو داك ليفيتو ديال الورده هكا باش تشوفو. بقينا دابا هو نكوليو الورده. كنبداو بالكبيره ديك اللي قسمناها على جوج، هي اللي كنشدو هادي الا غنجيبو في السطح تنديرو الكره شويه الكره هكا. دابا هاد الكره ديرو شويه كتو شي شويه باش تلصق، وكتحاولوا نجيبو الريوس مختلفين هكا. دابا غادي نجيب هاد الخويه ماشي نجيبهم شي فوق شي، ما غاديش يبان داك الفيتو ديال الورده هكا. دوك الرؤوس اللي صايبنا في الاول كنديرو واحد وسط واحد، بحال دابا جا هذا كبير بزاف نقطعوه، نديرو واحد في وسط واحد هكا ونجربو. الا كان خارج بزاف عاود نقطعو حتى هو ونجربو باش يجي داكشي هاكا. دابا مزيان كولا. دابا هي الورده ديالنا كامله مكمله، ونتمنى تكون عجباتكم. دابا غادي ندوزو لواحد المرحله كيفاش نردوها. هاد الورده هادي نردوها كتبري واحد شويه، نهزوها هادي ناخدوها هادي كاع اللي محلوله بزاف باش يبان لينا. دابا كنهزو كنديرو شويه ديال الكره ديال الفاطر ديال الاورق، واحد الشيته كنزيدو شويه ديال الماء صايبتو، كنديرو شويه ديال الماء باش تولي خاطر باش تولي جاريه هكا. كنقص من الشيته
كاينه واحد الطريقه وكاينه واحد الحاجه اخرى اللي كتكون ديما في الورده من اللور ديالها، هو ان كنشدو كنديرو واحد الدائره بحال هكا. ديك الدائره ملي كنقطعوها كنبقاو نديروها بحال هاد الزيكزاك، كنديرو بحال على شكل هاد الجيمات، كنبقاو غير نقطعو بحال ما كنطق حتى نردوها على هاد الشكل هذا، باش هادي ملي كتجي ورا الورده خضرين ورا الورده. ندير واحد الشكل هكا،